سلام حبيباتي، معاكم بنت قالمة. انا اليوم عملت لكم لحم حمرته في الكيكوط. تابعوني حبيباتي خطوة بخطوة. وانا عملت حتى la sauce معاه، وقليت له طرف طماطم وبطاطا. شوفوا كيف ما جا، وجا طايب زبدة وبنين. تابعوني حبيباتي للاخير باه تستفادوا، واعملوا لنا j'aime واشتركوا في قناتي لخاطر مشترك، والمشتركين كل انا نشكرهم بزاف بزاف. وتابعوني حبيباتي للاخير باه تستفادوا. شوفوا كيف ما جا معانا، والله جا بنين روعه. تابعوني دركا نروحوا مع المقادير حبيباتي. انا عندي اللحم غسلته، وعندي توابل، انا عندي ملح وعندي فلفل اسود وعندي التوابل تاع اللحم محمر وعندي فلفل احمر. درك انا نخلطهم هيك مع بعضهم. دركا نحط فوق اللحم هيك بالطريقة دي، لازم تقيسوه كامل باه يجيك متبل ويجيك بنين. بالطريقة دي شوفوا. درك انا حطيت كيكوطه على النار وحطيت فيها القليل من الزيت، ما تكتروش الزيت بزاف. وانا ربيت حبه بصله وسنة توم، وانا ضفت المعدنوس خاطر انا راح ندير فيه لاصوص. درك انا نقلي البصل تاعي، نقليها مليح. ودرك كي تقلى معايا البصل انا نضيف عليها اللحم. وتحاولوا هيك تقليوه مليح وتقلبوه. انا قلبته كامل باه يتقلى لي مليح ويتقلى مع البصل. هي الماكلة تجيكم بنينه بالتقليه كي تقليوها مليح. درك انا كي قليته مليح، درك نضيف له كاس تاع ماء. انا عملت له غير كاس تاع ماء. خاطر انا حطيت له كاس تاع ماء خاطر حابة يقعد لي فيه طرف تاع صوص، وكي تعودوا مش حابين يقعد لكم la sauce ما تحطولوش الماء. درك انا حطيت له ملعقة تا زبدة، الزبدة تمدلو بنه على الكيف. درك انايا نحركو ونغطيه ونقفل عليه. انا دركا كي نقفل عليها نحسب لها ربع ساعة ونحل عليها. كي تكمل ربع ساعة نحل عليها نلقى اللحم طاب. شوفوا كيف ما جا معانا، والله جا طايب زبدة وجا محمر. درك انا la sauce هذاك اللي قعد لي درك نحطو في صحفه. ها هي حطيته من، شوفوا كيف ما جات معانا، والله جات بنينه. وانا زدت قليت معاها البطاطا وحبه طماطم للتزيين فقط. وبعد كي تعودوا راح تاكلوا تحطوا la sauce، و la sauce هذاك تحبوا تصفيوه من البصل تصفيوه، انا ما حبيتش نصفيه خليته كاك. ودعمونا حبيباتي، الى اللقاء.